هذا البرنامج برعاية شركة جوال. مشاهدينا رجعنا لكم من مدينة بيت لحم، وأول سؤال معنا لليوم بيقول: ما هو الشيء الذي يخلع قبعته قبل العمل ويلبسها بعد الانتهاء من العمل؟ خلينا نشوف إجابات أهل بيت لحم. تعرف عليه؟ نادي ابو الصوي. اهلا وسهلا فيك، من بيت لحم؟ من بيت لحم، من قرطاس. طب احكي لي عن اجواء رمضان عندكم كيف؟ والله اجواء رمضان حلوة وطيبة وكويسة، وان شاء الله كل عام وانتم بخير والصحة والسلامة. وانت بالف خير. انا بدي اسالك سؤال، اذا عرفته بتربح 50 دولار كاش مقدمه من شركة جوال. جاهز؟ ان شاء الله. في اشي يخلع قبعته عند البدء بالعمل ويلبسها بعد الانتهاء. يخلع قبعته عند البدء بالعمل ويخلعها عند ويلبسها عند الانتهاء، عفوا. عسكري. يعني بيشلح الطاقية لما يبلش شغل وبيلبسها لما يخلص. عسكري. الجندي او العسكري. لا للاسف اجابتك خطأ. تعرف عليه؟ مبين نايم. اهلا وسهلا فيك. السؤال بيقول: شيء يخلع قبعته قبل البدء بالعمل ويلبسها بعد الانتهاء. يشلحها بعد العمل ويلبسها. تعرف عليه؟ فارزعون. اهلا وسهلا فيك. سمعت السؤال؟ سمعته. شو اجابتك؟ الكلم. القلم. قلم اي واحد فيهم؟ اي قلم تفتحه بدك قلم الحبر يعني. ايوه. متأكد من اجابتك؟ متأكد. طب احكي لي كيف يعني بيشلح طاقيته وبلبس طاقية القلم؟ عليه غطاء بكيمها، بعدين بعود يسكر. عيد لي كيف؟ بكيم الغطاء بس يبلش يكتب، بعدين بس يخلص بسكرها. متأكد؟ متأكد. أكيد؟ إذا مشاهدينا قلم الحبر هي الإجابة الصحيحة، تربح معنا 50 دولار. تفضل، مقدمة من شركة جوال. شو بتقول لشركة جوال؟ هلا جوال، شكرا. شكرا لك، كل عام وأنت بخير. وأنت بخير. مشاهدينا رجعنا لكم من مدينة بيت لحم بسؤال جديد، وسؤالنا الجديد بيقول: قرية فلسطينية من قرى محافظة الخليل فيها بركة واسعة وخرائب رومانية مثل خربة الكرمل، فما هي هذه القرية؟ خلينا نشوف إجابات أهل بيت لحم. كيف عليك؟ أمين صالح، الخليل. أهلا وسهلا فيك. في قرية بمحافظة الخليل فيها بركة كبيرة وفيها خرائب رومانية مثل خربة الكرمل، إيش هي هاي القرية؟ بيت جبريل؟ نعم. للأسف إجابتك خاطئة. ناخذ إجابة هون؟ يطا. يطا؟ للأسف إجابتك خاطئة. هذا البرنامج برعاية شركة جوال. بخير. بخير. تعرف عليك. محمد داوود من الشواور. اهلا وسهلا فيك، كيف رمضان معك؟ الحمد لله كويس. ماشي حالك؟ الحمد لله. بهالشوب كيف؟ والله بدي اتحمل، يعني شو بدي اسوي يعني لو الله بعين. الله بعين. طيب انا بدي اسالك سؤال، اذا عرفته بتربح 50 دولار كاش مقدمه من شركة جوال. جاهز؟ شو السؤال؟ في قرية بمحافظة الخليل فيها بركة كبيرة وفيها خرائب رومانية مثل خربه الكرمل، ايش اسمها هاي القرية؟ في الخليل؟ معلش تعيد السؤال؟ اسمع. في اجابه؟ لا. أقل تعيد السؤال؟ قرية من قرى الخليل فيها بركة كبيرة وفيها خرائب رومانية قديمة مثل خربة الكرمل. بيت أمر. دوايمة؟ دوايمة. تأكد من إجابتك؟